عام 1135 ميلادي روما. هرول أحد فرسان المعبد ليقابل البابا ليخبره أنه وجد كتاب عتيق في أحد المنازل بالقدس يحكي عن مقبرة فرعونية مدفون بها تابوت الحكمة، وبها طلسم مكتوب على بردية لمنع طلسم روح الشر للوسيفر من الخروج من تحت الهرم الأكبر، لأنه سيدمر العالم بخروجه، وإنهم ولابد من حماية هذه البردية والمقبرة من اللصوص لعدم فتح البوابة تحت الهرم. رد عليه البابا أن يجهز فرسان الهيكل للبحث عن المقبرة على الفور. عام 2004 ميلادي، إحدى قرى مصر. عم محمد أستاذ صبحي، وقفنا عند صخرة أو ممكن تكون سقف المقبرة، تعال وشوف بسرعة. هرول صبحي والشيخ توفيق حتى وصل الحفرة ووضع حربة طويلة، وفعلا توقفت بعد 7 أمتار. تبسم صبحي وتهلل وجهه، وأحلام الثراء تداعب خياله. الشيخ توفيق، ما تبتسمش قوي كده، احنا لسه مخلصناش من الرصد. وفجأة جرى عامل من بعيد ليرى سقف المقبرة، فانزلقت قدماه ووقع في الحفرة ومات من فوره. عم محمد يلطم على وجهه ويصرخ عاليا. الشيخ توفيق، لا حول ولا قوة إلا بالله، هي ناقصة؟ صبحي ده كلام يا شيخ توفيق في وقت زي ده؟ الشيخ توفيق هامسا صبحي، لازم نردم عليه وندفنه هنا. لو الاسم ولا النيابة حققت الموضوع هنروح كلنا في بونكلة، وكل اللي عملناه هيروح. صبحي، وازاي ما نبلغش الاسم والنيابة؟ دي جريمة. الشيخ توفيق، خلينا افكر تاني. الشيخ توفيق قام خطيبا في الجامع وقال لهم: كان عزيز علينا المتوفي الله يرحمه، لكن هنصلي عليه وندفنه هنا مؤقتا لغاية ما نخلص الحفر ونفتح المقبرة، وإلا كل جهودنا هتروح على الفاضي، وكلها كام يوم ونخلص من الموضوع ده. وطبعا مش هننسى أسرة المتوفي أبدا من نصيبها من الخير، عشان ما يبقاش موت وخراب ديار. وافق الجميع على مضض من أجل مصلحة أسرة المتوفي، وبدأوا في حفر حفرة ثانية جنب الأولى على بعد 3 أمتار حسب تعليمات الشيخ توفيق، لعلهم يصلوا إلى باب المقبرة. عام 1356 قبل الميلاد، مصر القديمة. الملكة نفرتيتي للكاهن. ومن أين سيخرج طلسم روح الشر؟ الكاهن، حين اليوم الموعود سوف يخرج من باطن الأرض من فتح تحت الهرم الأكبر. الملكة نفرتيتي للكاهن: وإذا كان حلمي سوف يتحقق بعد 1000 السنين، فلماذا أراه الآن؟ رد الكاهن وقال: لابد من قفل الفتحة تحت الهرم الأكبر بطلاسم سحر الحكمة، ونحتفظ بالطلاسم في تابوت الحكمة، فيكون طلسم الحكمة في مواجهة طلسم روح الشر للوسيفر. وسوف نكتب الطلاسم ورؤيتك على بردية ونحتفظ بها في تابوت الحكمة في مقبرة فخيمة في مكان أمين من اللصوص، حتى لا يستطيع أحد فك الطلسم. لكن لم تقل لي شيئا عن الخنجر الذي ضربني. قال لها: لا أدري في الوقت الحالي. الملكة نفرتيتي: إذا جهز الكهان والعدد وأخبر سحرة فرعون بالأمر، وابدأوا بعمل المقبرة العظيمة نضع بها تابوت الحكمة. بدأت عملية مراسم بناء المقبرة الأكبر والأشد حفظا دون جثمان أو تحنيط، ولكن بها تابوت الحكمة الذي به البردية المكتوب بها طلسم سحر الحكمة القوي لحفظ فتحة الهرم من الاختراق. وعهد السحرة إلى قبائل الجن الأقوى من العفاريت الرصد الفرعوني لحماية المقبرة نفسها، وهي الأشد حراسة عن طريق العهود بينهما، وتتوارثها أجيال الجن لحماية المقبرة عبر آلاف السنين.